دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. الفيديو ديال اليوم غادي نديكم معنا غنتقدى داكشي ديال الشهر، ديال السيمانه. غنوريكم كلشي داكشي اللي كناخذ، ويا بقاو معنا. تنساوش ديروا subscribe، like، راكم عارفين. So دابا اول حاجة غنمشي للمرجان. ما كنمشيش انا الصراحة نتقدى كلشي من تما، كنمشي اغلبية غير على قبل les promotions ولا شي حاجة انا عارفه راسي ما غنلقاهاش في بلاصة اخرى، كنمشي ناخذها من تما. المهم غنديكم معايا وغتشوفوا ديك الساعة شنو غناخذ. عرفتوا، صراحة ما كنحملش انايا نخرج في الجديدة بالطوموبيل، حيت راه بنادم هنا عشوائي في سربونو لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. So اول حاجة on the list هي الدقيق. خاصني ناخذ الفورس والفينو. انا مولفه كناخذهم من بيم، ما عرفتش صراحة، ما عرفتش اشنو ناخذ. هادي احسن صوص ذقتها في حياتي، هاد ال sweet chili. ناكلها مع كلشي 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 كلشي، الدجاج كلشي، اي حاجة كناكلها معاه كتجي واعرة واعرة. واخيرا كملنا وغاديين. Oh my God، شحال كان عامر، نسيت انا راه اليوم السبت، غنكونوا اكثر من ثلث ساعة حنا كنتسناو غير نوصلوا la caisse باش نخلصوا. Anyways دابا الليل حتى الغدا ان شاء الله ونتلاقاو. عرفتوا ما سالينا من المرجان، ما خرجناش منها حتى ل 11:30، ودابا كنت غادا نمشي ندير شي حاجة نتعشاو، ولكن الصراحة بان ليا مشى الوقت. دابا راه 12 لا ربع يمكن، بان ليا مشى الوقت وصافي غادي نتعشاو برا وغنمشيو. انا بصراحة ما كنتعشاش، انا ما كنعرفش نتعشى، ولكن اليوم جاني الجوع. انا خديت غير هاد، شوف غنكملها ولا لا. Yep. سلام، اليوم الغد ليه، عرفتو قربت 3 وانا مازال ما فطرتش. النهار اللي كنكون مشغولة ولا خرقه كنسى ما كناكلش. عرفتي علاش بغيت نوريكم اشنو غنفطر؟ راكم عارفين بسبب داك الكيس انا دايرة واحد الريجيم، وانا اصلا ممنوع عليا ناكل الخبز، ولكن كناكل غير في الفطور. غندير هادو يسخنوا، غندير فيه فرماج داك ديال الراعي، بيضة. كنت غنجيب الحليب ندير حليب وقهوة، ولكن نسيت الحليب، donc غادي ناكل معاه غير هذا. المهم سخنت توست وغندير شوية ديال الفرماج. من فا كندير فيه الزعتر، ولكن باقي وسط من هذيك التقضيه انا باقا ما حيدت حتى شي حاجة منها. كندير مع الزعتر كيجي زوين. صافي انا ساليت دابا الماكلة ومشيت بدلت الجلسة. دابا جبت القراعي باش نعمرهم بداكشي. صراحة عجبوني هاد القراعي، كنت شريتهم من بيم، ولكن كنت لقيت غير كارطون واحدة. انا كنتسنى فيهم حتى يعاودوا يرجعوا عاوتاني. نهار كنحطوهم كانت نوضت المضاربة، كانت نوضت المضاربة على التخربيقه، لقيت غير وحده اللي بقات وصافي. شريتهم من بيم. هادو اللي بغيتي ديري فيهم، انا كندير فيهم غالبا la dinde fumée، كندير فيهم مثلا هذا fromage slice، هذه غالبا كندير فيها champignons هكا، ندير فرماج. مطيشة. اي نانا، ويلي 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 ويلي، شحال زوينة، شحال زوينة، شحال زوينة. كيعجبني الجنب الدراج كيجيب انواع ديال ال tomates cerises، كيجيو في les salades واعرين. دابا جينا عند هاد الخضار، عرفتي شحال كيعجبني عنده داكشي ديما مرتب، كيعجبني نجي عنده، بقيت نشوف غير داكشي مرتب. صافي رجعنا، مشينا مع 7:30 نتقداو الخضرة. دابا راها 8 لارو، 9 لارو. الخضرة رخيصة ولكن الدجاج واللحم ما يمكنش صراحة، باز والله باز البنادم حتى ساكت. انا بحال هادشي. هاد الفلفله كنت شريتها السيمانة اللي فاتت، غنحيدها ونقطعها كاملة وغندخلها الفريكو. ديرها هنا. نحيدها حتى نسالي. انا كندير ندير الخضرة في هادي. اول حاجة عندي الخس. الخس انا normalement كنغسلو كنقطعو كنديرو في واحد البواطه في الفريغو، ولكن دابا هذيك البواطه مازال عندي فيها الخس، غنخلي حتى نخويها عاد ندخل ندير لها هادو، ندير فيها هادو هكا هكا. اش كنقول؟ اول حاجة عندنا القرعة، voilà خيزو، انا كنبغي نقادهم باش ما يشدوش ليا l'espace بزاف. بحال هكا. البطاطا كنديرها في واحد الكرطونه كنخليها بوحدها، ما كنديرهاش في الماء. هنا الخيار والفقوس، غنديرو في هادشي اللي صغيور غنديرو هنا، وعندي هادي كبيرة غنديرها في المجر. هادو اللي صغار غنديرهم في الشبكه. عندي هنا البعويد عندي كيعجبني في les salades. هادي هنا غندير فيها الحامض، كانت عندي هذيك بقات، نزيد عليها شوية ديال الحامض هذا هكذا. راح انا اعدى حاجة عندي هي ديك الخضرة في بلاستيكات، خضرة في بلاستيكات وتبقى محطوطة في بلاستيكات. كنخرجوا دغيا العنب. ما عرفتش علاش معدتي ضراني اليومين بزاف. الشهديه انا الصراحة كناكل ال dessert اكثر ما كناكل الخضرة. بعض المرات ما كنقدرش ناكل شي حاجة ولا نطيب، كناكل غير ال dessert. ما هادي عندي هنا عندي هاد المطيشه cerise مخلطه اللي كناكلها بزاف، مع كندير les salades بزاف كناكلها بزاف. شوف هاد النوع هذا اللي احمر مطيبز، هذا وهذا. صافي مطيشه عادية للحريره. نديرو هكا هاد البوطه نحط فيه الشامبينيون. ما عرفتش كيخسر ليا الدغيا، ما عرفتش بقى شنو غادي ندير ليه باش يصبر. المهم بحال هكا باش يمتص الرطوبة. صافي وكنغطيه هكا وكنسد عليه. ما عرفتش كيفاش كيديروا حتى يحافظوا عليه، حيت ما كنشريش منه بزاف، كنشريها 5 دراهم باش نشري بزاف حيت كيخسر ليا دغيا. دابا غنقاد هادشي في الثلاجة. المهم هادو غادي نحطهم غير بحال هكا في داك المجر، هما ود الفأوسه. يب ديال البواطه اللي قلت لكم كندير فيها الخص، خاصني الصراحة نجبدها نحيد من هذاك الخص اللي خسر نلوحو. المهم هادو كنستوكيهم غير هنا فوق منها. دابا غنجيو ل my favorite part، انني كنرونجي هاد الشبكات ولكن باللوان. مثلا درت هنا الاحمر، هنا هادي هنا، هادي هنا، وهادي هنا. هادي هنا. الدلاحه شاده البلاصة بزاف، ولكن ماشي مشكل، غادي شوية نجبدها غنقطعها ونديرها في بواطه. نديرو هادي. صافي بقاو ليا هادو ديال الزيتون، حتى نمشي نشري الزيتون ونجيبو نديرو في هذا. شوف هذيك البرقاقه شنو كدير. ايه كديري. صافي هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. دابا غنجلس نمونطي الفيديو باش غدا ان شاء الله نلوحو لكم الصباح. Yeah that's it، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. هاد البلاصة. هذه كبيره.